درهم في الشهر كامل، مليون تدخلها في السيمانه، تقول لي انت علاش ما خدمتيش؟ علاش؟ ها راه قال لك work smarter، don't work harder. دابا هذه سيمانه وال délai، يعني هنا كاينه مليون الا زدتي جوج فيديوهات، حيت شو الفيديوهات ديال اليوم، الفيديوهات ديال البارح. انا الدراري partager معاكم. الدراري، شوف، انا راه هادشي راه ماشي كنديرو باش نوصل ناخذ وسام ولا شي لعيبه، انا كندير هادشي، فهمتينا، خارق السعاده. donc عندك هذا الفيديو هذا فيه 110 K، وعندك هذا déjà ضرب في ال reel views 100 K، وهذا ضارب شي 60 K في ال reel views لحتو قبيله. donc باقي هاد ال délai الدراري، بهاد ال délai هذا يعني عندي انا 1 مليون والصرف. لا علاش من راه فيديوهات بجوج فيهم شي ثلاثة فيديوهات 300 الف. donc عندي واحد خويا، donc يعني انا نقول لك تقدر الصاد تخدم على راسك مزيان، تخدم دماغ، تدخل اي سيمانه. دابا ضرب معايا صاد ملي غنكمل شهر في اليوتيوب هذا شحال غتوصل؟ يعني تقدر، شوف، كاين قال لك الله عطاك دماغ. الدراري، غندير لكم فيديو في يوتيوب، سمعوني الدراري، غندير لكم فيديو في يوتيوب غندوي على كيفاش الصاد تقدر تبدا شي وتدخل ديال الفلوس. ماشي ضروري تكون انت اللي كدوي. والله لا، شوف، غندير واحد الفيديو بربي الصاد لا كلشي غيكري chaîne يوتيوب. انا غندير معكم الرب تاع مزيان قسم. شوف، اقوى فيديو غترب، خلينا داكشي ديال الفوركس وكذا، نعطيكم هضره ديال الرجال. الدراري، والله الا غندير لكم فيديو كيفاش تربح فلوس من يوتيوب easy easy. والله الدراري الا غندير معكم، ماشي صراحه، هضره ديال الرجال. قلت لفاروق، قلت لي خويا فاروق، راه ملي غنضرب 100000 غندير فيديو للدراري، حيت الادسنس اي واحد يقدر يربح منها. الدراري، دابا الادسنس راه ماشي مفروض على يوتيوبر، اي واحد يقدر يربح من الادسنس. غتقدر انت ما تدويش، ما تقولش كلمه، يكون عندك شي PC ولا تليفون، تكون عندك شي ايفون مثلا X، شي ايفون X، تكون عندك iMovie والدماغ، les idées، بربي تدخل فلوس من ادسنس. بالله easy money، easy money. الدراري، راه ما كتفكروش. خلينا من نبيعوا التقاشر في امازون، فوركس. الدراري، ندخلوا في البورصه، بقيت جاب على البورصة ديال امك، غتبيع حوايج داركم وتبيع مساند ديال داركم. الصاد تم غادي خارج السداد لامك، فين غادي؟ من بعد ندخل في البورصه. قال لنا واحد ربيع live، قال لنا راه بيع السدادر ديال امك غتشري لها طوموبيل، بيع السدادر ديال امك بسخط والدي غتمشي جهنم. بسخط والدي. وقفوا عندكم اصحاب الفوركس، اصحاب البورصة وداك الشيء. راه ماشي وول ستريت حنا الدراري، راه اقتصاد ديال البلاد على قد الحال. نقول لكم الدراري، ها سير بيع الطلامط، بيع، يقول لك شوف اصبر، بيع، هز لامك تلفاز. دوك صحاب الفوركس، دوك صحاب الفوركس عندهم واحد motivation في شكال. شوف الدراري، خصكم تامنوا براسكم. اش غنديروا اخويا؟ غتشوف، غتخلي داركم تينعسوا واخا نتوما مقود، غتبيع، تهز التلفازه ديال داركم غتمشي تبيعها. هادشي غتجيب واحد 3000 درهم، 4000 درهم، غتصيفط لي انايا حميد live، وانا غنلعب لك في ديك الفلوس بالبورصه. قبل ما تفيق امك غتربح معايا واحد 20000 درهم، 30000 درهم. الصعب انت كتضرب امك الاحلام، كتعيش الاحلام، كتهز تلفاز امك كتمشي تبيعها، كتصيفط الحميد live فلوس، كيسافر اول شي بلاد خارج المغرب، ضربك درهم في ديك التلفازه، كتفيق امك ما كتلقاش التلفازه. غير بليز، كتفيق امك ما كتلقاش التلفازه، راه كتسنى في حميد live يلعبك في البورصة وراه خورك في الفلوس. donc الدراري، غنقول لكم واحد اللعيبه. فكا الدراري، وقفوا عند حدكم، هادشي راه ما فيش الضحك، فهمتيني؟ ها بداو يكذبوا عليكم، وقفوا عند حدك connexion. donc الدراري، متبقاوش تيقوا دوك صحاب النصابه. ما كتعرفش بنادم في كي ملي كيجيب فلوس كيبدا لك انا اخويا كنلعب في البورصة ديال البورصة ديال فقير صالح. donc مش كده الدراري، ندير لكم فيديو الادسنس، فهمتيني، الرجولة. غندير لكم واحد الفيديو مقود، تزاحموا ديما دوك ال youtubers اللي كيديروا فلوغات، كيمشي يدير vlog في هاواي. انت ما دير vlog في هاواي لا والو، انت غتريح في داركم وغتشفر فيديوهات لواحد اخر légal، وبهذوك الفيديوهات غتدخل فلوس. انت مريح في الدار، يقول لك واحد علاش ما خدمتيش؟ حنا رجعنا la question، علاش ما خدمتيش l'EMSI؟ انا كنت عارف الصاد، انا ما نديرش ليش نشد هذيك الفلوس اللي خلصت في l'EMSI ونعطيهم لحميد live يلعب ليا فيهم ويقول لي ها فلوس l'EMSI. المهم الدراري، ندوزو والله الا عندي لكم فيديو الدراري، هضره ديال الرجال. انا راه شوف، اكثر يوتيوبر صريح اخويا، فهمتي؟ اغلبية اليوتيوب، نتحدى يوتيوبر يقول لك شوف اخويا شحال كندخل، يقول لك انا والله حتى الادسنس ما خداماش. الدراري، كندير لكم هاد الفيديوهات انا لله في سبيل الله، فهمتيني؟ نتوما راه عزاز عليا لا لا لا، الادسنس هي ال motivation. قبل ما بقى عند حدك. youtubers اخرين يكتبوش على الدراري. تفرج علينا والله جا كندير لكم فيديوهات الدراري حبا la passion، الدراري عزيز عليا نسافر العالم ون partager معاكم. لا دير امك، كذاب انت، كذاب انت. كدير هادشي على قبل ال AdSense، ما كديروش على قبل la passion. تكذبش على الدراري، سمعتيني؟ donc youtubers ديال المغرب، انا الصراحة ما كنتفرجش في youtubers ديال المغرب بزاف، عندي شبعان youtubers ديال برا. donc ما تكذبوش على، ما كتعرفش كتقولوا للدراري وكش كيقولوا لهم، فهمتيني؟ donc ما تقولش لهم حكا الدراري قسما بالله انا والله حتى غير la passion الدراري، انا والله ما كندير هادشي على قبل الفلوس. وراه كتلقى كيتشيكي ال AdSense اكثر ما كيتشيكي les vues ديال الفيديو. نقول لكم اللي كاين، نقول لكم اللي كاين الدراري. انا ما عندي رباح لا مع youtubers لا مع شناقه لا حتى شي حاجه. نقول لكم اللي كاين، ما عندي انا ما خايفش كاع عليا شي واحد، فهمتيني؟ هضره ديال الرجال. ما خايفش شي youtuber كاع اللي بغى كاع يدير مو يطلع من la chaîne YouTube ديالو ويطلع داك العدد ديال les abonnés ويطلع. I don't give a fuck nigga. واللي كيطلعوا les comptes انستغرام الدراري، واحد النصيحة اخرى بعدا نقول لكم دغيا الدراري، اللي انا كنشوف بزاف الدراري كيمشيو يتقاتلوا باش يطلعوا compte انستغرام. اش غتستافد من ال compte انستغرام؟ بغيت نعرف. انا راه حد الان باغي ما تفهمتش ليه راه compte انستغرام ما فيهش الرباح. الصاط نقول لك راه ما فيهش تربح، ما فهمتش واش راه ما كيخلصوش على ال followers الدراري. باش نكونوا واضحين، تسنى نقاد شعري. ما كيخلصوش على ال followers، ما كيخلصوش على les j'aime. ها donc بلا ما تضيع وقتك في انستغرام. باغي تدبر صريفه النيت الدراري، باغي تدبروا صريفه، غادي تمشي في يوتيوب. الفلوس هو طه ايسو خويا، طه ايسو راه تبارك الله راه لاباس من عليه. طه ايسو راه فهمتيني، طه ايسو راه واخا ما عرفت شحال يدير مني فيديو، فهمتيني؟ خونا تبارك الله راه الله يسهل عليهم، عائلته راه des millionnaires، فهمتيني؟ donc ما يتسناش ال AdSense هوايا. وانا تقول لي انا سافر سير دور العالم بال AdSense ديال المغرب، انا وصل لطنجه الساط يتقاداو ليا فلوس. donc اخويا الله يسهل، راه بالسيف normal نكون انا مليونير، انا راه ندير يوتيوب كاع. المهم الدراري، انستغرام بلا ما تضيعوا فيه الحجره، سير خدم لك يوتيوب ولا شي لعيب. انا نبغي ندور العالم، انا ما تكتب. انا بعدا الصراحة كنت غلط، واحد la période كنت غلط. فاش بديت يوتيوب كنت كنقول ترى شوف غندير يوتيوب ان شاء الله غنبدا نضرب les vues شوية وفي فلوس الاشهارات، ما كنتش عارف سميتها ال AdSense ديك الساعه، وغنمشي نسافر العالم وندير لكم فلوغات الدراري. ترى مع بديت كنشوف فيديوهات و AdSense كيفاش كتمشي، تاش من دور العالم الصاد. ترى الا مشيت لمراكش بت في اوتيل ورجعت الصاد غدير كازا بال AdSense، ما قلت حتى واحد. سافر، قال لك سافر تايلاند، تايلاند ال AdSense درب دي امك. واش شحال في 4 مليون vues، يلا بزز. الدراري وقفوا عند عندكم شويه. ما علينا الدراري، فيديو اللي غنلوح لكم ان شاء الله باش نصوروا لكم قبل من 100,000 الدراري، باش نصوروا فيديو غدا ديال هاد اللعيبة ديال كيفاش تكري chaîne وتقدر تربح فلوس من ال AdSense. واش بغيتي ندير لكم هاد الفيديو غدا ولا خليت تضربوا 100,000؟ نتوما حدوا الدراري، دابا نشوفوا اش تقولوا. ندير كوميديا، كوميديا مكلاش. انا نبقى ندير فيديوهات في انستغرام يضحك عليا بنادم، هادي كوميديا عندك؟ ها ندير فيديو في انستغرام يضحك عليا بنادم؟ لا خويا لا، ديروا فيديوهات ديال فراد ليا الشناقه AdSense ونضحكوا الدراري، فهمتي؟ داكشي متبادل. انا الدراري فراد AdSense غدا الدراري، غدا ولا نضربوا 100,000. والله الا غندير مع، شوف الصراحة نقول لكم اللي كاين الدراري، وحق الرب ما كنضحك. غنقول لكم شحال كيفاش تربح فلوس، كيفاش ت augmenter ت maximiser الرباح غدا. علاش بلاش اخويا حميد؟ خلينا الدراري يدبروا على راسهم. انا شوف دابا، انا دابا ما فهمتش، انا اش غنخسر الا قلت لكم مثلا، قلت لكم نتومايا شحال كيفاش تربحوا فلوس من يوتيوب؟ واش غتنقص لي؟ ما غتنقص لي والو. les pubs اللي غيطلعوا عندي غيطلعوا عند واحد اخر، كلشي مخلص. donc الصاد ما يعني شوف الا شي واحد كان ما كيبغيش يقول لبنادم هذا ال plan ديال اليوتيوب، حيت شوف اي youtuber ناجح يقدر يعطيكم هاد l'astuce ديال كيفاش تدخل فلوس من ال AdSense. اللي ما كيبغيش يديرها راه الصاط كيبغي الخير غير راسو، باش يكونوا واضحين، حيت اليوتيوب ماشي ديال لا تزادوا les vues عند هذا غينقصوا عندي انا، ولا ربح هذا مثلا 500 درهم انا راه غينقصوا لي 500 درهم. لا، اي واحد يقدر يربح من يوتيوب وكل واحد يقدر يحافظ على la somme ديالو. الدراري صراحة قسما بالله. donc غدا الدراري ندير لكم فيديو، نحيد واحد الفيديو كان عندي في راسي نخليه من بعد. donc المهم كان كيبغي خير راسو الصاد. والله هذا الفيديو باغي ندوي عليه صراحه، حيت الصاد الا عقلتو كيفاش درت la chaîne، كانت zéro abonné، دابا قربنا ل 100,000. الدراري بارطاجيو معاكم وحق رب كاين انا لا غدا نبارطاجي معاكم الدراري، غدا ندير الفيديو. والله كلشي هذا العام غيدوز الصيف مفرقع على دار ال AdSense. اللي دوا معاك خدم خدام، اللي قالك خويا فاش خدام، قول لي خدام مع سهيل في ال AdSense. les lives تسنى الدراري، شحال يكون كيدخل فيصل vlog؟ نحسبوا ليه، اجي نحسبوا ليه الدراري، نحسبوا فيصل vlog. انا ما يتقلقش منا فيصل، فيصل ما تقلقش منا، انا دابا نحسبوا ليه. الدراري تحسبوا الفيصل ولا بلاش؟ باش ما نظلموا حتى شي واحد. نحسبوا الفيصل vlog شحال كيدخل. سميت ديك اللعيبه، تسنى، خصني نمشي طارق سهيل. والله الدراري تاكل يزيدوا الصيف هذا العام، خاصكم ما تكونوا مريقلين عاوتاني، ماشي تبقاو تضربوا وتزقلوا. دابا نحسبوا الفيصل vlog، مالو خلعنا؟ فيصل ديالنا ظريف عشيرنا، صافي. كاين اي واحد يقدر يدير هاد اللعيبه. دابا هاد اللعيبة اللي غنوريكم الدراري، هاد اللعيبة اللي غنوريكم كيفاش تحسب فلوس ال YouTubers، غتمشيو ديمكم اي YouTuber غد عليه انت كتدخل طن طن في الشهر، قف ديال امك عند حدك. بدا الدراري بداو تهدوا بنادم. تقدر تهدد YouTuber الصاد، تقدر تهدد YouTuber، تقول لي شوف بربي وما دير هادي ما نتفرجش فيك وما غتدخلش 5 مليون في الشهر، تدخل ديال امك 4 مليون ونص، انا ما غنبقاش نتفرج. تسنى نشوفوا خونا فيصل شحال كيدخل. فينا هي؟ صبروا الدراري، نجبد ال site. حسب دابا على حسب اخويا فيصل، خصنا نعرفوا كيفاش انت كتدور العالم اخاي. خصنا ندوروا العالم معاك باش انت تدور وتصور لينا اخي فيصل. لا، كاملين ندورو نشوفوا كيفاش كدور، ندورو معاك حتى حنا خي فيصل. اللي كنتي كتسمى كتفرج. المهم انا وصلتوا لي كاع ما تقولوا كنكلاشيو، ما كنكلاشيو. الدري فيصل صاحبي كان كيدوي معايا، فولويني كدا، ما كاين لا clash لا والو. صحاب العناوين ديال يوتيوب، انا اخبارك اللي غادي يحطني في شي live في يوتيوب غنضرب لدين مو la chaîne copyright، قسما بالله حتى غنديرها. عندي deux chaînes vérifiées، طنطيح ديال مو la chaîne، مشات ال AdSense، مشى كلشي. انا نعلن لكم شي حرب نتوما، تسنى، خصنا شي نهار نكون نسالي لكم، غنبدا نطيح دين مو في. امتى درت البارح؟ شحال اليوم في الشهر ولا امتى؟ 3 ايام. واش اليوم هادشي؟ البارح. وقف عند حدك. Saturday هنا، Friday، خصني نمشي ل Friday، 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 Friday. فين هاد setup؟ Where are you nigga؟ هاي دين امك. منين دخلت لها البارح؟ صافي. فيصل vlog عاودتها فيصل، نقول لهم شحال شوف دراري فيصل بالرجوله، انا نقول لك شحال وقول لي واش بصح ولا لا. دراري قولوا لفيصل، ها هو كيتفرج، قولوا ليه حنا غنقول ليه شحال، هو يقول لنا ولا بعاد. وانا متاكد هادشي اللي كندير اصلا متاكد. How much you وقف عند عندك فيصل، فيصل. فيصل قول لنا فيصل، قف عند حدك، قف عند حدك يا فيصل، غنعرفوا كيفاش انت كتسافر العالم، تسافر العالم وحنا ما نسافروش العالم. وقف عند حدك. واقيت ال site، غنعطيكم ال site الدري، نحط لكم في story ملي غنسالي وغنمشي سميت la chaîne ديالو. ايوا فيصل Vlogs، دخل بحال اش اخبارك؟ هذا هو ال compte bancaire ديال ال YouTubers. Import username. اخوان social blade. هاي الدراري بقات 30 secondes، غنقول لكم شحال. Calculating، كيحسبها هو، كيحسب لك، ها هو داخل لك ال compte bancaire. فيصل وقف عند عندك، ها هو فيصل Vlog، فيصل Vlog. ايوا هاي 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 هاي. Estimated monthly earnings. فيصل انت خدام شي خدمة اخرى اخاي، انت خدام شي خدمة اخرى، يوتيوب ما تدوركش العالم اخويا. هذا الشيء اللي كيبان لي خاي فيصل Vlog. فيصل في العام عندك واحد 25 مليون، 25 مليون الصات، ما تضرب حتى voyage واحد اخاي. في العام 25 مليون اخاي فيصل. في الشهر عندك واحد جوج 3 المليون 4، شوف عندك من جوج حتى 5 6 في الشهر في أحسن الحالات، جو في أحسن الحالات عندك واحد 5 6، في أكفس الحالات عندك جوج. فيصل خدام شي خدمة اخرى. انت فيصل، انت خدام شي خدمتي، ما تكذبش علينا اخي فيصل، ما تكذبش علينا. وانا كندير. فيصل، وقف عند حدك، قول لنا ملي كتجيب فلوس، قول لنا. ما يمكنش يوتيوب تسافر به العالم الصاد، ما يمكنش، ما يمكنش الصاد. فاش كتمشي؟ فاش؟ طوبيس؟ ما يمكنش، ما يمكنش شي طوبيس دير هادشي كامل. خاي فيصل، كنضحك والله. المهم الدراري، ال site انا نخلي لكم ملي غنسير. شحال من واحد باغي يعرف شحال فيصل كيدخل. الدراري راه هو اللي عارف شحال كيدخل، حنا عطينا estimation. اخي فيصل، وقف عند حدك الصاد، وقف عند حدك، قول لنا ملي كتدخل فلوس. كنضحكوا الدراري، اما قصرين. خاي فيصل، ما تكعاش، عندك تشد تقول لهم سواي كلاش انا وكلاش. اخويا كنضحك، كعزيز والله، راك عزيز بالله، طرية في الرجوله. سير نشوفوا شي question اخرى. الدراري، شنو هو ال niveau اللي بغيتي توصل في ال musculation؟ خويا انا كنتريني باش نطلع forme زوينه. هذيك شوف، ما باغي نشارك في compétition، ما باغي les abdos مقطعين، باغي forme زوينه، ال niveau اللي كيعجبني انا. انا كنتريني راسي، ما باغيش اخويا نشارك بطوله كذا dopé، ما باغيش داكشي. انا كنتريني forme زوينه، عندي فلوغات ديالي كنديرهم، ال niveau اللي كيعجبني. ما باغيش نعجب بنادم، انا ما باغي لا compétition، ما باغي حتى بزاف. شحال كتخلص sponsor؟ عندكم فكرة غلط على sponsor الدراري نتوما بزاف. واش انت ممكن نعتبروك شناق؟ لا اخويا، علاش اخويا؟ علاش تعتبرني شناق؟ اش درت لك؟ ما بغيتيش توقف عند حدك ولا شنو؟ شوف زوزا فلوغز، زوزا فلوغز مسكينه. ودبا بالله، ودبا بالله الدراري، وقفوا عند حدكم. قال لكم زوزا فلوغز، تا هو زوز ولا زوزا ولا شنو؟ زوز فلوغز، داك الدري مسكين. ودبا بالله، تما بغيت تتبعوه في ال AdSense ديالو. انا غنشوف، ما نقولش لكم الدراري. 33. هاي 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 على زوزا فلوغز، هاي هاي هاي. دراري، زوزا فلوغز بحال تقريبا نفس الارقام ديال فيصل فلوغ. خاي زوزا فلوغز كطلع علينا، كطلع علينا. انت كتدخل بحال فيصل، انت خصك تدور العالم. انت كتقول لنا الدراري زوزا فلوغز صاحبي، انا والله نفس الارقام ديال فيصل فلوغ. الدراري، نفس الارقام، نفس الارقام، فيتو فيصل بشويه. كدير لنا التبال اخي زوزا فلوغ، ستوريات في فيديوهات. اخي انت كتدخل الارقام كامله، انت راه احسن من وزير. اخي زوز فلوغز، انت وزير ما كيشدش بحالك. زوز فلوغز، وقف عند حدك اصاحبي. واش اليوتيوبر كدير؟ والله الا شوف الدراري، ما كنضحكش، نفس الارقام ديال فيصل فلوغ. زوز فلوغز كدير لنا التهاب في يوتيوب الصاد، كدير لنا التهاب لا اخي في يوتيوب، كدير لنا التهاب لا اخي زوز فلوغز. انت كتدخل خويا شنو قاد؟ انت كتلعب على داكشي ديال الانستغرام، ما يمكنش تلقاك في يوتيوب، ما عندك والو في يوتيوب. زوز فلوغز كدير لنا التباله صاحبي في فيديوهات. اخي زوز فلوغز، شوف زوز فلوغز الدري قادر يمشي يشري غوتشي، سيرفيطات نايك القواده، فهمتيني؟ يقدر يضرب عليك designers، يضرب لك غوتشي، لوي فيتون d'origine، oui فهمتي. ولكن زوز فلوغز soit متواضع معاكم، soit ديك التهاب موكلاه طريف ديال الخبز بالرجوله. ولكن شوف، الله يعاون، الله يعاونو، مقاتل على راسو، فهمتيني؟ الدري زعما خصك تحترمو، حيت شي واحد الصوت كاميرا و des idées، كاميرا وفكره، شحال كيدخل ديال الفلوس؟ كاميرا وفكره، وهادشي اللي يقدر يديرو اي واحد. ولكن نتوما الدراري ما كديروهش، علاش؟ ما عرفتش. ان شاء الله نديرو فيديو غدا الدراري نشرح لكم. خاي حمق، شوف، ما كاين ما تبقى ما تقول السيد حمق. حمق ما كيديرش فيديو، كيمونطيه، كيديتيه، كيلوحو لك في يوتيوب، كيدخل ال AdSense، كيدير compte bancaire ديالو في ال AdSense. انت اللي حمق، ما كتدخلش، ما كديرش هادشي. الدري ماشي حمق. حمق كيدير فيديو، كيديتي، كيلوحو لك، كيدير AdSense، كيكري compte bancaire، كيخشي فلوس compte bancaire، كتقول ليه حمق. انت اللي ديما حمق. فين السيد حمق؟ فين حمق؟ فين حمق؟ حمق قال لك حمق اصاحبي. انت اللي حمق، انت اللي حمق. وقف عند حدك. اش كاين حمق؟ حمق قال لك حمق. شحال كيدخل في الشهر؟ قال لك حمق. وقف عند حدك اصاحبي. قال لي حمق، انت ديما امك اللي حمق. قال لك السيد حمق. معتمد، معتمد خوتي، قلتي لي قريت commentaire ديالك معتمد، قلت لي شوف لي شحال كندخل. معتمد، غتعاود تكومونتي تقول لي واش نقولها ولا ما نقولهاش. معتمد، انا عارفك انت اللي ما غتكذبش عليا، انت بحالي، انت ما غتكذبش. معتمد، قول لي واش نقول ولا نشوف راسي ونسكت، نشوف ونضحك، نشوف وندير expression. فين شاده اخي؟ شاده في جالس في البنكه ديال اليوتيوبرز، كنشوف شحال كيدخلوا. الدراري، واحد اللعيبة باش تاكدت انا ان هذا ال site صحيح. باش تاكدت انه صحيح، طابيت سميتي، داكشي اللي طلعوا لي الدراري ولا عندي في معتمد. خاصني نسد ال live وندير سميتها، ندير VPN حيت طلعت بلا VPN. انا نقول باش تاكدت، انا صاد دخلت la chaîne جديده، دخلت la chaîne جديدة وشفت شحال طلعوا لي وشفت ال AdSense شحال عندي، داكشي identique identique الصاد. المهم خونا قال لي انت فينك؟ انا جالس في بنكه، محاسب، كنحاسب ال youtubers. دابا غنشوفوا معتمد، معتمد، moment of truth. دير امك على معتمد فيت الشيخ معتمد كبار. كاين انت معتمد وكاين هناء معتمد عندها لا لا 40 فيديو، 12 abonnés، 40 فيديو، 12 في abonnés. كون درنا فيديو فين حدك اختي؟ فين غادا انت؟ ما فهمتش ملي كتجيكم هاد ال motivation. معتمد خويا معتمد، معتمد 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 معتمد، فهمتيني؟ طبعا عند هدك معتمد. انا نقول لك شحال معتمد. المهم دابا هما كيحسبوا لك estimation. عندك معتمد واحد 7000 درهم، 6000 درهم في الشهر. هل هذه حقيقة ام لا؟ راه estimation، estimation، 6000، 7000 درهم في الشهر، 6000، 7000 درهم في الشهر estimation، حيت داكشي على حساب ال upload ديالك، على حساب ال upload ديالك هما كيعطوك estimation. الا كانت قريبه معتمد قول لنا الا كان هذا الرقم قريب قول لنا ماشي حنا ما غنجيبوش الرقم exact ولكن نعطيوك estimation، 6000، 7000 درهم. لا لا ابد حدك شحال اخويا معتمد؟ ما تيجي تقول، ما تقولش عمرني déjà ويلي قل. لا ما يمكنش معتمد، ما يمكنش الصاد. واش قل معتمد؟ قل ولا اكثر؟ ما يمكنش معتمد اخو اكبر لا معتمد انا ويلي صاحبي. انا نقول لكم الدراري la chaîne الاخرى، ويلي 5000 درهم اخي معتمد. وهي انا صدر la chaîne هادي راه خدمت، ايوا راه سولت، كنا راه سولت الدراري خي معتمد. راه داكشي علاش شوف vlog ديال fitness ديما ما كتدخل منهم فلوس بزز. هذيك سؤال ال اش fitness كتريني وتمونطي وموسيقى copyright وبنادم كيسبك من الفوق، خويا ناقص، خويا خاصك الخدمه، وما كتدخلش ريال. اللهم اخويا الراو سوالت الودنين. اخويا معتمد دير شي chaîne بحالي، دير الراو معتمد، الراو معتمد، عطيت لهم الودنين، دخل فلوس بزغطولي. دراري شكون بغيتو نشوفو عاوتاني؟ خصنا نشوف شي youtubers كيتفرج. دراري شي youtuber مغربي بغيتو نشوفو ال plan. المهم معتمد راه 5000، المهم قريبه. انا عطاتني direct، انا وريتكم الدراري شحال باش ما نكذبش عليكم. moi عندي جي والله الا دراو سوالت الرجولة بالله 1000 دولار في سيمانه الصاد. وهذا الصاد خدمه، احسن خدمه، تتريح، كدير داكشي اللي بغيتي. 1000 دولار vraiment impressive. I'm impressive، I'm impressed in myself. ناري عرفت شكون غندير، ما نقولش لكم، ما نقولش لكم، عرفت شكون غندير. والله يشقودها بالله، ما نقولش لكم شكون غندير. هياقه كاملة هادي. شد الارقام هادي، شد الارقام، شد الارقام اصاحبي. العياقه وبخ وما كتقاداش اصاحبي، ما كتقاداش. زوزا فلوغز كيدخل اكثر منك، سالينا. زوزا فلوغز كيدخل اكثر منك، قف عند حدك. انت ما تبقاش تعيق علينا، راك ما كتدخل حتى ريال، راك ما كدير والو، قف عند حدك. الدراري راكم غالطين، علاش كتكتبوا لي تما؟ انا ما قلت والو، ما درت والو، قف عند حدكم الدراري. ما قلت الدراري واش ما ديروا مشاكل؟ شوفوا كلشي، كلشي، كلشي بان ليا مبلبلين في يوتيوب. تسنى تسنى، كلشي كلشي نتوما دايرين داكشي ديال الضحك وداكشي. ضربتي ضربت 3 دقات، وليتو محققين، كتشوفوا لي اش كندير صبعي باش فؤاد حدكم. انا راه ما قلتش لكم شكون، donc حتى واحد ما يهز ال live ويدير شي عنوان. انا راه ما قلتش، ما درتش، ما والو. كاميرا كتشوف فيها، وشوف لي في عيني لداخل، شوف اش كنشوف. كتبان لك الصاد؟ بان لك شي حاجة هنا؟ كاين والو. طب هاد عندكم الدراري، اش باغي ديروا نتوما؟ اش باغي ديروا دابا؟ اش باغي ديروا؟ خوان عندكم ما نقولش لكم شنو. دابا نشوفوا كلشي. عصبتيني. تشوف الشروقات، الشروقات خويا، ليه فيديو واحد انت كتقول لي شحال. ها انت الشروقات، ها انت، ها انت الشروقات، ها انت الشروقات. شوف ليه وليت شواف انا دابا. قال لك شوف ليه وليت شوافه دابا، انا وليت شوافه، وليت انا شوافه دابا، انا وليت شوافه ديال par internet. شنو الفرق بينه وبين الشوافه؟ والو. شوافه. شوفي ليه. المهم هو الشروقات خويا، الشروقات عندك قريب مليون abonnés، عندك 46 مليون vues. donc 46 مليون vues خاص يكون فيها صريف اخاي. ولكن دابا شي لعيبات غنشرحهم غدا في فيديو، فهمتيني؟ غدا غنشرح شي لعيبات، حيت كاينين الدراري راه يوتيوب راه معقده. الشروقات والو، الشروقات non، الشروقات خويا ما نقولش شحال، ولكن راه ما كتدخلش شي حاجة اخي. الشروقات بالرجوله، انا وكاع الشروقات اش كتدخل؟ الشروقات كتدخل فلوس ديال انك تاكل عند مومني كل نهار في الليل بعصير ديالك مده شهر. هادشي اللي كتدخل اخي الشروقات، هادشي اللي طلع ليه. عندك مومني plat مزيان مفرقع، عصير ديالو وقلعه الماء، وتدور مع ال gardien. تقدر تمشي في طاكسي الصاد، كنتي قريب. هادشي اللي كتدخل اخي، هادشي اللي كاين. دخلنا نشوفو يوتيوبر تقص. كاينه الشروقات ولا لا؟ الشروقات بغيتك تقول لي واش كاينه ولا لا باش ندير لك pin comment. بس شوافه صحيحه، انا الصاد شوافه صحيحه، نعرف واش كنشوف مزيان ولا لا. الحمد لله كاين انستغرام. الشروقات انا جبتك الشروقات. انا شواف مقود، انا جنوني بارانت، عندي جنون digital مقودين، عندي جنون digital مقودين. خي الشروقات يوتيوب ما مكلاكش صريف، خليك في انستغرام ال giveaways اخي الشروقات، ال giveaway. هذا live ديال الضحك مطلعينا. شوفوا كلشي شوافه، شوفي لي كلشي. شو نشوف كلشي اخويا على حسب المونتاج اللي كدير اخي كلشي. وانتم جوج، نتوما جوج دراري، donc غالبا كتقسموها بالنص، فهمتيني؟ وغالبا انت انس كتقول للحمداوي شوف دير امك، انا كندير المونتاج كندير، donc غنديروا داكشي 60% 40%. كلشي la chaîne شوف كلشي فيديو في السيمانه، ما مسلككمش اخويا فيديو في السيمانه. والله خصكم ديروا بحالي جوج فيديوهات في النهار، تخربوا دير اما فيديو في السيمانة كلشي، وانتم جوج، والمونتاج و green screen و non non كلشي اعاده النظر. شكون باقي اخر الدراري؟ هاد ال live غيكون كلشي سجلو ولا سجلو؟ ما كندير والو، انا كنشوف البنادم، انا كنشوف الدراري، كنشوف لهم. تسنى ندير. شوفوا الدراري، شوفوا شحال من ضربه غنضرب وقولوا لي. ها وحده entrée. هل تعرفون من هو همترو؟ هي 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 اكتساح هذا ولد عمي. دخلنا نشوفوا ايريس. ويلي لا، ما يمكنش، ما يمكنش، ما يمكنش الصار. what the fuck، ويلي الصاد. لا لا، هادشي خصنا نعرفو علاش الصاد، ما يمكنش. Soit خونا ما كيدخلش في خونا، soit ما كيديرش. استنى نتاكد من واحد اللعيبة الدراري الله يحفظكم، حيت شفت بصراحة دخلت طه ايسو، ولكن زوزا فلوكس كيدخل اكثر من طه ايسو في الادسنس. doesn't make sense الصاد. انا غنتاكد من حاجة وحده، غندخل نشوف les pubs في la vidéo واش فيهم كاينين شرطات صفرين بزاف. الا ما كاينش كيديرهم خونا ما كيبغيش يربح من الادسنس، يعني ما مسوقش. غنمشيو حنا لشي فيديو aléatoire. زوزا فلوكس شاد لي السوق اخي. زوزا فلوكس ما كتسافر ما كدير والو، مريح في الدار، الصالون ديال الدار، كدير لي فيديوهات في الصالون ديال الدار ومدخل لي فلوس اكثر من بنادم كيسافر تايلاند، كيسافر الجزر الكناري. خي زوزا انت خصك وسام ملكي ديال اليوتيوب، خصك وسام اخي زوزا، حيت هادشي اللي هادشي علاش زوزا خو، هادشي علاش كنحترم بنادم. انا 300 دولار، لا ما كيربحش بزاف الصراحه. لا في الشهر ماشي 300 دولار، عنده واحد 10000 درهم. استنى نشوف مثلا هذا، حيد الصوت. الدراري ما كيديرش اشهارات، ما يمكنش. donc هو ما كيبغيش يربح فلوس، داير مكحله فلوس خونا. عرفتي خاصك تكون واصل لواحد ال niveau ديال la richesse قاود باش دير فيديوهات وما تدخلش فيهم اشهارات. الله يسهل لك كل شيء، الله يسهل لك كل شيء، الله يربح، الله يعاون كل شيء. ملي كتدخل عندنا الفيديو كيبان لك les pubs. We need money, bro, we need money, we need money. دراري، طولت في ال live وقيلا، لا ولا مبقى شويه. عيت عيت الدراري والله. Peace.